رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة واحلل كل عقدة يا رب العالمين. بطل ما كان يعمل. أعوذ بالله السميع العليم من ونفثي. پڑھتے رہیں ساتھ ساتھ، ہونٹ ہلنے چاہیے آپ کے. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس اللهم اخرج سحر من البطون. اللهم ابتل كل عين والحسد واحلل كل عقدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال بطل ما كانوا يعملون. بطل. اللهم ابتل سحر حسد وعين واحلل كل عقدة من البطون. فاخرج منها فإنك رجيم. فاخرج منها فإنك رجيم. اللهم اخرج كل شيطان مريد اللعين والحسد والعين والسحر بأنواع كل. فاخرج منها يخرج من بطونها. اللهم اخرج كل مادة السحر من البطن من الجسم من الأجساد من الجسم. اللهم اخرج السحر. اللهم اخرج مادة السحر. اللهم اخرج مادة السحر من البطن. اللهم اخرج مادة الحسد والعين والسحر. عين حسد. أم يحسدون الناس اللهم احلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل. فخرج منها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاخرج منها فإنك رجيم. اللهم اخرج كل مادة السحر من البطن. كل مادة الحسد والعين والسحر من البطن. يخرج من بطونها. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. اللهم اخرج كل مادة السحر من البطن من الجسد. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس. اللهم احلل كل عقدة. احلل عقدة من البطن من الجسد. اللهم ابتل مادة السحر. اللهم اخرج مادة السحر. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر. اللهم ابتل سحر التعطيل عن الرزق. سحر عطر الرزق. سحر حسد وعين عطر الرزق لتعطيل الرزق. اللهم اخرج كل مادة الحسد والعين والسحر بأنواع كل من مادة السحر للتعطيل عن الرزق. اللهم ابتل سحر عطل الرزق. حسد عطل الرزق. عين عطل الرزق بأنواع كل يا رب العالمين. اللهم اخرج كل مادة السحر
من البطن كل مادة السحر من البطن. اللهم ابتل كل مادة، اللهم ابتل كل مادة السحر، اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر. أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلوه، إن الله سيبتلوه إن الله سيبتلوه، إن الله سيبتلوه، إن الله سيبتلوه، إن الله سيبتلوه. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر. سحر عطل الرزق، سحر تعطيل الرزق، سحر تعطيل عن الرزق، سحر تعطيل الرزق، تعطيل عن الرزق، سحر حسد وعين لتعليل الرزق، لتعطيل الرزق. سحر عطل الرزق، سحر حسد وعين عطل الرزق، عطل الرزق، عطل الرزق. سحر حسد عين لعطل الرزق، حسد عين سحر لعطل الرزق، لتعطيل الرزق. وبطل ما كانوا يعملون، بطل ما كانوا يعملون، بطل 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 ما كانوا يعملون، بطل ما كانوا يعملون، بطل ما كانوا يعملون، بطل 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 بطل. اللهم ابتل، اللهم احلل كل عقدة، اللهم احلل كل عقدة من البطن، من البطن. اللهم ابتل. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلوه، إن الله سيبتلوه، إن الله سيبتلوه، إن الله سيبتلوه، إن الله سيبتلوه. اللهم اخرج كل مادة السحر من البطن، كل مادة السحر والحسد والعين من البطن، من البطن بأنواع كل، بأنواع كل بقدرتك يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل، اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة، واحلل كل عقدة يا رب العالمين. بطل ما كان يعمل. أعوذ بالله السميع العليم من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد، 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 من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد، من شر حاسد إذا حسد، من شر حاسد إذا حسد. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو، إن الله سيبتلو، إن الله سيبتلو، إن الله سيبتلو. بطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون. اللهم احلل كل عقدة، احلل عقدة، احلل عقدة، احلل عقدة، احلل عقدة، احلل عقدة من البطن يخرج من بطونها، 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 يخرج من بطونها. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها، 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 يخرج من بطونها. یا اللہ جو بھی مسئلہ ہے جسم میں، رزق میں، یا اللہ نکال دے. آئندہ انشاءاللہ یہ بھائی بھی انشاءاللہ احتیاط کرے گا، تیرے نبی کی یا تیری کوئی بھی نافرمانی نہ ہو، نہ رزق کمانے کے سلسلے میں، نہ لائف میں کوئی بھی. آمین بولیں بھائی. انشاءاللہ وعدہ کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. فلما القوا قال موسیٰ ما جئتم به السحر ان اللہ سیبتلو، ان اللہ سیبتلو. یا اللہ تیرا قرآن پڑھنے والے ہیں، قرآن کے ذریعے ہم علاج کرنے والے ہیں. کوئی تویز گنڈے جادو ٹونے ہم مانتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ تو نے قرآن نازل کیا. ہم قرآن کے انشاءاللہ تعالی ماننے والے ہیں، مسلمان ہیں. ہمیں تیرا قرآن کافی ہے، تیرے نبی کی سنت کافی ہے. ہمیں جادو ٹونوں کی طرف کبھی بھی نہ لے کے جانا، نہ ہم تویز گھنڈے کو ماننے والے ہیں. اللہ ہمیں دور ہی رکھنا ان چیزوں سے. یا اللہ اپنے قرآن سے شفا عطا فرما ہمیں. ابھی جو پڑھ رہے ہیں اعوذ باللہ السمیع العلیم، یا اللہ نکال دے الٹی کے ساتھ، موشنوں کے ساتھ، جیسے بھی تو چاہے یہ باطل کر دے. جو بھی حسد ہے، نظر ہے، کوئی سحر ہے، کچھ بھی ہے. آمین ثم آمین. اعوذ باللہ السمیع العلیم. یہ پانی پئیں جی، پانی میں آواز جا رہی ہے نا، تو اس میں ہلکا سا نمک ڈال کے یا نیمبو نچوڑ کے نا، یہ سرکہ ہلکا سا ڈال کے تو وہ پئیں. لیمن ڈال لیں. وہ آپ کے گھر والے سن رہے ہوں گے میری آواز،
ان کو جی جی ہاں ان کو کہیں کہ ہلکا سا نیم گرم کر کے نا بسم اللہ پڑھ کے تو پلائیں آپ کو 1-2 گلاس، 2-3 کتنے گلاس رکھے ہوئے ہیں پانی کے؟ کتنا جی میں لیٹر نے پانی؟ 3 بوتلیں رکھی ہوئی 3 بوتلیں، ماشاء اللہ آدھی بوتل پی جائیں اور اس کے ہیں جی بعد میں بتاتا ہوں، ہاں ہلکا سا نمک ڈالیں اس میں، 1 بوتل پئیں تھوڑی تھوڑی کر کے بسم اللہ پڑھ کے، ٹھیک ہے؟